السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من غديسة بعد عشوائي البارت 50 الجزء الثاني. بيومها مواعيد التجميع ما بطلت، حسيت روحي طلعت أخاوة هاجر ونقعد نبكي أنا وياها، وذهب خاف التليفون وما ترد على أحد، والخوف بدا ياكلنا. أكل ورمح محتقن وأعصاب خبلنا، يمشي ويصيح ويسب الدولة وهيش بنكون من البهار، بحيث البيت فات انذار ويتغضب منه يتكسر راسه، لين ما ظل شي بالبيت أي شي قدامه يهبده بالقاع. من جهة طول الليل يون ومن التعب حتى يشخر وما يحس بشي. خلاله ما هو نايم كنت بالخلفية راس البنية وهي تتأخر علي برد، وأنا أتأخر بس كنت أحب كلامها. ورمح من شافه رجله انطو إجازة، وهي راجع أطباء وما يعرفون شبيها. آخر واحد راجع عنده صديقه بريطاني وعايش بالهند، قال رجله خاست لأن باغي بيها شظية كبيرة، والشظية ثابت عليها نابت عليها اللحم، وإذا بغت أكثر تسمم ورجلك تنقص. اللحظة ما سمعت البصمات أنا مظل حيل بس أنوح وأبكي، ومن جهة وضعي حساس صرت أتخيل وأحكي ويا نفسي، وخفت أفقده، وشعور الموت صار يمشي وياي، وحسيت رجعت النقطة البداية. هاجر من جهة ملتيها بحياته، وخوات زوجها شادين وياها بشكل حاشرين نفسهم يبرزوها بالكلام ويتخابر لي وهي بس تبكي. فاليوم كانت عندي وقاعدين مصفرات وحدة على الثانية ومقهورين على حرب، ونعادت بيننا الذكريات، وصلت مرحلة تفكر بالانتحار بسبب كلام الناس والمتنمرين، لأن هاجر شوية وجهها بحفر آثار الشظايا الانفجارات والحروب في الليل. يشوفها يسألها هاي شنو، وحتى اكو ناس بلا رحمة وبلا تربية تعيب عليه، وكل ما يجيها هيك تفكير تقول لي اروح للكاظم وارتاح، نحن منبوذين. لا تحجين هيك، انتي الله عوضك بزوج واطفال وحياة جديدة، وصدقي يجي يوم وننسى واللي راح انا الليل انام وباقي. بس ما عندنا طريق غير هذا، شو نسوي؟ لازم نصبر، الايام كفيلة بالنسيان. شلون هسه وانا كل شي يذكرني بالماضي؟ يعني ابن حماي يداوم بالحشد جابوه شهيد. الله لا يقويك شعوري. ايش حسيته؟ زوجك وينه؟ ربما زوجي يرجع من الدوام. بما زوجي يرجع من الدوام أريد راحة، لو أقعد أنق على راسه ما حد يتحمل همنه. كل ويحد كل واحد اللي بينه ما يكفوه الشكوى لغير رب العالمين. مثلا زين ما عندك أحد جيران، ليش ما تحكي له؟ ما عندي أنا، ما أجي عقد أقول أقول اللي بينه اللي بيها مكفيها، أنا وإنتي نفس الضجع، بس أنا وضعي يختلف. أنا تعبت أكثر، لا لي ليل ولا نهاري نهار. ذبت نفس وقالت بالإمام قضيت أرضي وقتي كثير، بس هسه محبوسة بالبيت، وأولادي يحبوني بس يوصلوا لي حكي ماما فلان حكى هيك، وناس تكرهني ويحشدون زوجي ويحشون براسه، ويجي يسألني وأقول له شنو يسألون؟ شنو يقولك؟ ما أقفي، بس يجي يسألني متك ومحمل علي، تنق ومحمل علي. تنفست والقصة بلعومها، الكتمان والضيق ما عاد يطيقه. جوجو هاميمة كم كملي لا تكتمين. أجاوبه وأنا تعبانة. أتصوري من أقوله عزيمه مناسبة ما يبطلون أسئلة، وأنا لهجتي من أغير نسيني لساني يثقل، صرت أحكي مثل بالقوة حتى ما حد يسألني أنا من يصب، أنا منين. مرض لي مرضهم أضحك. لا تستغربيني أقول له أنا خواتي يسموني
مفتي الشيشاني والأفغاني. خواتي بعد اشتردين من الغربة، ولا الغريب أرحم على الأقل، يحكي ويروح، بس منك وبيك ومن لحمك ودمك ياكل بيك. ريمة بس عجل ليش يولوا؟ وإذا عرفوا من الموصل أكو ناس همجية متخلفة ما تخاف من الله. تتذكرين حرب من قال ديري بالكم من المجتمع إذا طلعتوا من حرب بحرب المجتمع. اي انا دعاني منه. ريمة شنو تحكي؟ شنو تحكي؟ شنو اخلي؟ مو نحن عراقيين؟ مو نحن انطينا دم ولحم اعراضنا؟ ليش اهل الموصل ما راحوا منهم ضحايا؟ اطفال ونسوان صارت تتذابح بالشوارع، ليش ما حد قال اهل الموصل انطوا دم؟ اللي سلم حاله داعش اكو بيهم مجبور، اكو برجليه راح. ليش الناس تعمم؟ ليش دا يحسسونا نحن اللي فوتناهم القعنة؟ مثل ما اكو خير اكو شر. يعني سهلة من بيتك يصير مقبرة ريحة الدم، سهلة من نايم ويفوت عليك داعش يقتل اهلك. شنو ذنبنا نتحمل ذنب غيرنا؟ شباب وضباط ذبحوا أسلحتهم وشردوا العوائل اللي عندهم أطفال ونسوان مي مشردين. ليش من أنا قاعدة بنص عيالي ومرت حماي تقول لي أنتي نازحة من داعش لو نازحة من أهالي وتضحك؟ أنا أختي حكت وياي قلت لها أوف ما يعرفون الحرب غير الظاهر، أكو حروب بداخل كل موصلي اللي اليوم دا يعاني منها. يعني بالحرب هم كان أكو سكان ساكنين الموصل وداعش فوق راسهم. أهل الموصل أكثريتهم ما طاقوا يتركون الموصل وين يربحون، وأغلبهم من الطبقة الوسطى كسب على قدح الحال. وإذا طلعوا لهوك وأربيل يردون بالشوارع ينقذ أقل شي دخلهم 3 ملايين وأكثر. إيجار الشقة $500، خصوصا الأزيد والمسيح دمروهم دمار. بس هو داعش ضم له شكوى شخص ساقط ومنحط وهجموا على القبائل الأزيدية وسبوا بناتهم خطية، وهذا المسيح متعيني. والله يوم اللي بلغوا المسيحيين وعطوهم مهلة يطلعون من الموصل شبعت بكي عليهم، لين عايشين ويانا وجيراني مسيح وأزيد. زين أنا من اجيت الموصل كان أكو أهالي، يعني حتى عبس كان ورا ما صاروا يفترون بالشوارع والجوامع ويعلنون تنظيمي ويطمطمون بالموضوع. حتى أبوي الكلب ما كان وياهم. بس أنا ما شفت هالشي حسب المنطقة شتي بيها منها، وأكو بعض الحقباء العراقيين من الأغذية والنواحي انضموا لهم وهدوهم بناتهم. بس الناس لما تحكي تشمل أهل الموصل كلهم أن الذي خان العراق عراقي. تحكي وعودها تجري وما والله ما يوم بيوم بلا تفكير تلوب والله ما حد يحس بيه زوجي يخفف علي. والله إذا أحكي لك سوالف أخشى على راسك يقف. شفت الموت وجنت أعوفك نايمة ببيت الحجية فضة. بعد ما احتلوا الموصل قاموا كل شوية يأمرون بشي. أول مرة عباية، وبعدها نقاب وجوارب سود كفوف، وبعدها غطاء ثانوي. يعني ما تشوفين شي. أنا ويني أولو؟ انتي غير جنتي بيت الحاجة فضة ونايمة بالسوداء. انتي وحرب أبو محمد ما تعرفون دا يصير برا يا ذيك الفترة. اوف ما جنتي تشوفيني اطلع واتأخر بالجية. انا ما طلعت بعد من ورا ما دفنا ابو محمد، وما تدرين بشي ولا ايش صار. ذبت عبايتها ومسحت وجهها. مرة طلعت للسوق وكشفت داخل المحل غطاء ثاني، يعني بس عيوني تطلع دا اشوف لون القماش. الحسبة كان براي دا يراقب النسوان داخل المحل، فدخل علي وشافني وصرخ علي صرخة جمدت. طلعت فأسا من المحل. بعدها دخلت محل ثاني أثاري كان مراقبني، وهم رفعت الغطاء صرخ علي بأسا جمدت. ثم كان طلعت سيارة الحسبة واقفة، انهزمت وركبت التاكسي ورجعت للبيت. يا يما صخمني عزاني. وش صار؟ شنو سيارة الحسبة؟ هي سيارة بيضة صالون مكتوب عليها الحسبة. يضبطون أي شخص مخالف تعليماتهم. اللي يخالف شو يسووا له؟ إعدام. مثلا إذا شافوا واحد
مفترض أو شاب كفر أو شخص تكلم عليهم أو شافوا الموبايل عند شخص رأسة ذبح يا ربي وحدة عرفتها بالإمام نازحة من الموصل القديمة أي سيدتها وقعدنا نحكي وبشينا سوا واخشع عيونها وقلبها بينه كلام هواي كلام وحكي فهي تحكي وتبكي والله هضمونا ايش قالت الموصل القديمة انتهت ليش من مو مركز تأذى أكثر شي لا خطية المركز القديمة كلها بيوت إلها مات سنين وقديمة والناس الساكنين فقراء كلش قل مستحيل الدواعش يجون هذه المنطقة سامع قالت لكن الفقراء غيروا خططهم واحتضنوا بها لأن كلها دبابين ضيقة وحاصروا أهلها دروع بشرية وأغلبهم قتلوا بالتحريم لأن البيوت بنائها شرقي ومكشوفة فالهاون اللي يقع يقتل أقل شي 5 أشخاص وراحوا أهلها ضحايا منظر يبكي الحجر وتقول شفت الدم بالساقي آخر يوم تقول لي مرة داعش نصب هاون ورا بيتنا اعتدى 64 هاون ضرب كلها بالبيوت وصغرت بوقتها انهارت وهي تحكي تقول زوجي يكره يبقى بالبيت فالمغرب يروح البيت خاله فالقناص من يشوف حركة يبدي يضرب وأنا أقول أكيد زوجي انقتل عجل الجيش وين طول هالمدة الجيش يحرر حي لأن الموصل كلش كبيرة فهاي قبل لا نتحرر لو بعد تحررنا هنا بس هي البنية تسولف معاناتها فهمت مسحت وجهها وقالت تقول قسوا بينا لأن الناس ما انضموا لهم 200,000 مدني قتلوا بالتحرير ما عدا اللي قتلوهم داعش طول 3 سنوات والأحياء اللي من أهل دواعش ساكنين بها انسحبوا منها حتى الطيارات ما تقصفهم ويموتون أهلهم أزواج بنات خالتي 2 هم باللحظة قتلوا بهاون داعشي يوم اللي تحررنا والله الموت سجلنا سحلهم دفناهم بأرض فارغة في صف البيت هسه بيوتكم كلها مقابر كل الناس اللي ماتوا أهلهم بالقصف دفناهم بالحدائق من قوة القصف والهاونات ما حد يقدر يطلع راسه وأغلب الناس بالمنطقة القديمة ماتوا من الجوع لأن آخر الأحياء طول تحريرها أكثر من سنة مع أنه خزنا مواد غذائية بس خلصت تقول لي والله وصل بيهم الحال بالمنطقة القديمة يشربون ماي المطر والخبز المعفن وحنطة الطيور بس حتى يعيشون بعد التحرير كل بيت طلع موتى ودفناهم بالمقابر لأن قبل كل شي داعش فجر الجسور وقطع جانبي المدينة والموصل الكبيرة ثاني محافظة بعد بغداد بعدد السكان فجروا شكوا تراث وآثار بالموصل آخر شي منارة الحدباء والجوامع كلها فجروها وجامع النبي يونس ونبشوا شكوا قبر داخل الجامع دخيلة كهرباء قلت لها أخوتك وين كانوا قالت أخويا بقى ببيت أهلي فالدواعش يوميا يودون سند البيت من عنده صار ولين أخوي الكبير ساكن ببغداد اعتبروه مرتد لآخر يوم قبل التحرير ما قدر يظل بيشتد القصف عليه توسلنا بيعوه في البيت وتعال يمنا أكثر شي قتلونا احنا السنة لأن ما صرنا وياهم شدوا ويانا تقول قتلوا أطفالنا أي طفل يمشي بالشارع ينقتل أبقى ناصم والله بالموت المتمكن قدر يرجع بينا من بعد المعاناة ودعاء والفقير لحد الآن قاعد أجاوب الضيم حاله ولحد هسه التعويضات ما سلموها زين هاجر الدواعش من أهالي هم هواي أي بيهم المجبور بيهم اللي بإرادته وبيهم الطمع بفلوس وبيوت الأهالي باق ونهب وقتل وأخذ فلوس وطلع التركي هو وعائلته لأن من شاف ولا من درى باقوا بيوت وأشرت على الصورة هاي الصورة اللي على الحائط أخذوها واللي يترك بيوته براحته يتصدى ويصير ملك داعش بحجة البيت متروك وداعش يعطي لأتباعه مثلا اللي يقتل هالقد يعطيه هدية بيت وهكذا رمح قال اللي منظمين الداعش الحكومة صدت بيوت هم اي صحيح بعد داعش يأكوا بيهم يستخدمون الأهالي كدروع بشرية وينامون بين العوائل النازحة اللي بيهم لزمة الإيد الأهالي يبلغون عليهم واللي بيهم باق وشرد هالبنية ايش قالت بعد خطية الله يعينهم قالت ما بدي يسولف لك سالفة قبل عمليات التحرير ب3 أشهر بنت أختي صار عندها ورم على الكلى فدخلنا بيها مستشفى ظلت 3 أشهر وتوفت كانت المستشفيات الدواعش مسيطرين عليها بوقتها بدت
تحذير بيجي، فأنا من أختي بالمستشفى بالعناية المركزة لأن ممنوع رجال يدخل بالعناية. بين سرير وسرير أكو ببادي على غفلة، ما نشوف إلا يفتحون البردة دا يشوفونا لابسين الخمار. والله شنت كل جلفة أجلفها منهم، وكان تجي